هاي عمال عالم جاعت، قام ياكلون تمر، ماكو شغل. هاك ولد عمال اكلوا. الدولة اريد من الدولة تحس بالفقير. اي والله. كل هاي العمال وين يروحون العالم؟ وين يروحون؟ طلعوا لكم، طلعوا لكم، ما انتبهتوا، شو تريدون بعد؟ هاك وين العمال بقية؟ تمر، تمر، نعمة الحمد لله، عمال باقي شغل، بعد شو يسوون؟ شرفاء مو حرامية، كافي حرامية تبقون بالعالم. هذا قوي، هذا الشريف ياكل تمر وما يمد ايده يبوق وياكل وطنه. انت حسه. هاك ولد عيني. شنو هذا؟ توزع لهم تمر؟ توا جوعانين ذولا، ذولا قاعدين، ذولا اهل جبله من بيجون من الحلة ساعة بالسنتين بالليل لحد هسه ماكو شغل، بساعة، قول له بساعة ذولا. عمي ماكو شغل، جبنا لهم تمر، هاي على قد حالي شو اسوي؟ اقول لهم خطيه ما بيشتغل. زين انتم برلمانيين عمي عفوا شهر واحد تعالوا على ذولا عمال المساطر، عمي هاي قيعان هاي زراعي، خليهم يبنون شقق وقعدوهم للعالم، خلي بالتقسيط، خلي تعيش الشغل هالعالم ليش قاعدة؟ ساعة بالعشرة طالعين على والله. يفكرون خلي يحسون والله يطبوا لهم الخضراء، والله يطبوا لهم الخضراء، خلي يشوفون العالم جاعت، ودا اقول لكم شنو جاعت. العالم جاعت واحذر ثورة الجياع، قلنا لكم اياها قبل ونزلنا المظاهرات وحكينا لكم اياها، الناس جوعانة وشوفوا الجاي.